السلام عليكم. ان شاء الله غادي نبقاو الدرس ديالنا اليوم غيكون شاشة الكريستال LCD 16 جوج، وهذه اللي كنقولوا 16 جوج كنقولوا عندنا 16 الاشطر على جوج الاشطر، يعني نقدروا نكتبوا فيه 16 الحروف، يعني افقيا وعموديا نقدروا نعدلوا جوج سطور. الشيما هي هذه اللي غنطبقوها دابا، هذه الشيها يعني هذه هي الشيما اللي غنطبقو. هذا اذا كنتو كتشوفوا هذا ريزيستونس مقاومة متغيرة، وهذه LCD وهذا الاردوينو، وتشوف الكابلاج ديالهم كيف ماشي. اخوان تبتو مزيان عليهم. دابا غنمشيو نعدلو الكابلاج في الكابلاج بالاردوينو والLCD ديالنا. اونو غنحتاجو LCD يعني 16 على جوج هي هادي، وغنحتاجو واحد المقاومة متغيرة، وغنحتاجو البوردة ديالنا، وغنحتاجو لي كابل هادو نوضيو الشيما ديالنا. اول حاجة اللي غنقومو بها هي غادي نركبو LCD غنركبوها هنايا. دي الشاشة شوفو غنكتبو فيها اللي بغينا ان شاء الله، نكتبو فيها اللي بغينا. غادي نركبو هاد المقاومة المتغيرة هنايا، وعندنا الأردوينو ديالنا ان شاء الله. الأردوينو غنبداو نعدلو الكابلاج. غنبداو هنايا بالسالب. ها هو عندنا السالب، هو هذا هنا في الأردوينو هنايا. ها السالب، إذا شتي السالب هو هذا، ها هو السالب هو هذا. احنا غنعدلو فيه السالب، نعدلوه مع السالب، هنا غنعدلوه هنايا في السالب، وغنجيبو الموجب، واحد الكابل ديال الموجب، وغنعدلوها في الموجب. الموجب يعني 5 الفولت. ها هي 5 الفولت، 5 الفولت هي هادي، ها هي 5 الفولت، هنا 5 الفولت، ها هي 5 الفولت، هي هادي 5 الفولت، ها هي كنتها لكم مزيان، هي هادي 5 الفولت باش نعدلوها في 5 الفولت. يعني هذا غنعدلوه. هاد البوردة هادي اللي عندنا هنايا فيها هادي شتي الشطة زرقاء والشطة حمراء. الزرقاء هي هادي هي عندنا البلوس، هو هذا البلوس وهذا الموان. هذا البلوس ها هو غنعدلوه بلوس، وهذا الموان، ولا الموجب والسالب. هذا سالب وهذا موجب. من بعد غادي نمشيو نوصلو، نعدلوهم هنايا في الوسط باش نفرقوهم مزيان. من بعد غادي نمشيو الى LCD هادي، غنعطيو هنايا. شوف عندنا هنايا السالب هو هذا، غنعدلو السالب هو الاول. لابورن الاولى غادي يكون فيها السالب، غنعدلو السالب فيها، ها هي مع السالب، غنعدلوها في السالب، والبورن الثانية فيها الموجب. لابورن الثالثة، هاد لابورن هادي هي غنعبيوها، هاد البورد المقاومة المتغيرة، نعبيوها المقاومة المتغيرة، اللي هي غتكون كتحكم لنا في الشاشة، يعني نزيدو لها ولا نقصو لها في الإضاءة ديالها.
هذه الثالثة، هذه تكون عندنا في الوسط. هذا غادي يجي في الوسط ديال هذيك الريزيستونس، هذه المتغيرة، المقاومة المتغيرة غيجي في لابورن الوسطية ديالها. البورن الثالثة، البورن الثالثة هنايا ديال الرابعة، البورن الرابعة يعني غادي نعبيوها 12، نعبيوها لابورن في الأردوينو في 12. ها 8 ها 9 ها 10 ها 11 ها 12. اللي موراها هاد لابورن هادي خصها غادي نمشي للسالب، غنعبيوها للسالب. هاد لابورن هادي غتمشي للسالب، غنعبيوها للسالب. لابورن الاخر اللي ما جا غتمشي، البورن هادي غتمشي ل 11. اذا غيبقى لنا لي بورن هادو، غيبقى لنا نعدلو السالب، هذا غيجي فيه واحد سالب واحد موجب، هذا عاود سالب، هذا سالب، سالب، وهذا موجب، وهذا الثاني موراه موجب، موجب. ويبقى لنا دابا عندنا غنعدلو هادو، غيبقاو لنا أربعة د لي بورن. غنعدلو جوج، واحد جوج ها جوج، إذا جوج ها جوج، جوج غنعبيوها جوج غتمشي لهنايا قدام هادي. هادي هنايا عندكم إذا تشوفو هنايا كاين دي واحد دي 5 ودي 6 ودي 7 كتبدا بالدي 4 ودي 5 ودي 6 ودي 7. هاد البيض غنعبيوها ندي 7، موراها غنعبيو 3 ندي 6، نعبيوها ندي 6. ها هي ندي 6، هادي 3 ونعبيوها ندي 6، و4 غنعبيوها ندي 4، غنعبيوها هادي 3 هادي 4. غادي نمشي لنا ندي 7 ودي 6، وهادي غنعبيوها ندي 5، ندي 5. بقى لنا وحدة غنعبيوها ندي 4، 4 جوج 3 4، هادي 5 غتمشي لنا 4، ندي 4. وهادو غنعبيو هاد الريزيستونس المقاومة المتغيرة غنعطيوها واحد سالب والموجب، موجب سالب هذا موجب. دابا غنعدلو واحد لاشانت من هنايا، ربما ما تكونش هادو ربما ما يكونوش يكاتونا مع هذا وهذا، هذا موجب وهذا سالب، ربما ما يكونوش كيعطيونا. نعدلوهم غير احتياطيا وصافي. هاد لي كابل هادو نديرهم حتى هنايا، عاود ندير واحد جوج هنايا، عاود هذا
ها الكابلاج ديالنا كملناه. دابا غادي نمشيو بروغراماسيون. دابا غنمشيو نشوفو بروغراماسيون. قبل ما غندخلو الاردوينو. هنا غنشوفو الاردوينو ديالنا، اولا عندنا هنايا الاردوينو هنايا، فتحو واحد الصفحة ديالو اردوينو. دابا غادي نمشيو غنشوفو افيشي وغندخلو اكزومبل. غنمشيو لاكزومبل، غادي نمشيو نشوفو ال سي دي في كاينه. ها هي ليكيد كريستال. ليكيد كريستال غندخلو هنايا، غنعدلو سكرول. غتطلع لنا واحد البانطاي ديالنا هنايا، هي هادي طلعت لنا، هي هادي. بلاتي نشوفو، بلاتي نشوف لك، بلاتي هادي نشدوها. نو ماشي، نشوفو صفحة أخرى. غندخلو هنايا، غندخلو نافيشي هنايا، غندخلو اكزومبل، وغندخلو هنايا، غندخلو ليكيد كريستال. غنمشيو هنا، غندخلو هنايا ليكيد كريستال. هنا غنمشيو نسكرول، غنكليكيو على سكرول، غتعطينا هاديك الكود ديالنا، غادي يكون موجود ان شاء الله. غادي نشوفو نحاولو ما امكن ندخلوه. الكود ها هو الكود، ها هو هنا كيقولك انكلو ليكيد كريستال. هي هنايا. وهنا كيقولك لي بورن فيه عملناهم، عملنا هنا، عملنا هنايا، عملنا هنايا 12 و11، وعملنا دي 4 في 5، ودي 5 في 4، ودي 6 في 3، ودي 7 في 2. ها هنا معدلين. وهنا كيقولك بأن هاد ال سي دي هنايا فيها 16 على 2، ها هي 16 على 2. وهنا كيقولك شني غتكتب في ديك البانطايا، شني غتكتب فيها. هنا غنكتبها هيلو، هنا غنبدلو لها السمية، هنا غنعدلو واحد السمية أخرى، غنعدلو بحال اللي عندنا، نعدلو إلكتريسيتي. إلا خطينا هنايا هاديك ما غيجيش هنايا، هذا مساوي هذا جا غلط. لاتي ما خصهاش تجي هنايا، تجي هنايا إلكتريسيتي. عمل هنا رضوان الهري. رضوان الهري. وغادي نشوفو هنايا، نشوفو هنايا شنو عندنا هنايا. هنا كيقولك هنايا هادو ما كيقولش، هنا كيقولك انتر من 0 ل 13 زائد. المهم هنايا كيقولك هنا غادي نمشيو، هنا الديلاي ديالها 150 ميلي سكوند. هنا غادي نمشيو نشوفو الكود ديالنا واش صحيح ولا لا. الكود ديالنا صحيح. هذا دابا غنعدلو، دابا غادي نمشيو نعدلو غنمشيو نعدلو الكود ديالنا، نعدلو نلصقو باش ندخل الكود. كليكي هنايا، الكود ديالنا ها شحال. ان شاء الله غندخلوه هنا، غنشوفو الا جينا هنا غنشوفو الكود ديالنا، غندخلو في هذا قلنا صحيح ياك. ها هو
دابا نصيفطو الكود للاردوينو. ها هو هنايا نشوفو هنايا واش صحيح ولا لا. صحيح. دابا هنايا دابا غنمشيو نشوفو الاردوينو ديالنا. ها هو كيخدم، ها هو هنا خدام. ها هو نقصولو شويه. هنا كنقصولو بلاتي نقربوه شويه هيدا باش يعطينا مزيان. ها هنايا ها الكود ديالنا. نجي نقصو شويه. دابا عندنا الكود هنايا، اذا شفتي كيجري الكود كيجري. بزاف. غادي نجيو هنايا غنقصو من ديك الجري. مثلا غنقصو من ديك الجري هنايا. عندنا هنايا نعدلو له 1000، وهنا نعدلو له 1000. هنا نعدلو له 1000 عاود. ندير له غير 150. هنا غنعدلو له 1000 ونزيدو هنا نعدلو 1000. نزيدو نطولو له في المدة ديالو. هادي غنعدلو لها 1000 عاود. نزيدو نعدلو ديالنا نعدلو 1000 هنايا. نعدلو 1000 وتشوف كيفاش غادي ديك ساعتك كيفاش غتعطل. دابا ما غتبقاش تمشي لنا هيداك، غادي تعطل شويه. انا ندخل الكود. هنا غندخل الكود. دخل. شوف دابا كيفاش بدا شوف دابا ما بقاش يهبط يتعطل. بقى يتعطل. تنزيدو باش يدخل لنا مزيان. هانتا وهذا ممكن نعدلوه باش نعبرو به الحرارة. مثلا إلا عندنا شي حساس الحرارة نعدلوه، ممكن يبدا يخدم لنا هنايا، انديكي لنا هنايا شحال الحرارة عندنا. ان شاء الله باقي غنعدلو درس ديال الحرارة، غنعدلوه هنا ان شاء الله. غادي يكون كيعطينا هنايا الحرارة شحال. ان شاء الله بقى فيه بزاف د الحاجات. وموعدنا ان شاء الله في الدرس القادم وفي شي درس آخر إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.